ريت 33 سنه، dépression، عرست عيد الجمهوريه، ولدت عيد الشغل، انا توا قاعدة نطلق déjà. ناوية تطلق فين وعيد؟ عيد الجلاء. شهرين التالي ما كنتش لاباس، تدور من طبيب لطبيب، عائلتك دخلت فيها غولة، وليت من عزام العزام. بالحق زعما مت، اقسم بالله. زكو، علاش طردوك من قناة تاسعة؟ تحكي على التدريده الاولى بين فيك انت. طردوك وطلبوا منك في البرنامج تلبس روبة عرس، روبة عروسة، وتدخل تعمل défilé وتخرج. oui. باش نستقبلوا ونستمتعوا مع نوبة تونسية مع وليد التونسي. مكي السلطان يا شيخ محرز، مكي السلطان يا بابا محرز. نحب حتى حزب وما نحب حتى حزب من الاحزاب، والاحزاب اللي دارت الكل ناقم عليهم اكثر واحد انا في تونس. لو يعطيوك الباكو تغني ولا لا؟ نغني، يعطوني الباكو ونغني. انا شنو مهمتي انا باش نغني؟ علاش ما لحنتش لنجوم الصف الاول في تونس؟ ما تعني لي شيء الحكاية مهما كان الاسم، حتى عربي. شيرين، وائل كفوري، راغب علامه. ما نعرفش نلحن لهم هذوكم. ما تتصور انت شيرين تغني في الليالي البيض؟ انا وحدي وقتها وقاعدة نطلق ونمشي للمحكمة، أنا مشيت الشهر الرابع للمحكمة والشهر السابع والناس تتهم فيا، أنا نمشي باش نطلق وبوراقي والناس تتهم فيا مغادي أنت بلاش صداق. أنا الشهر الثامن رمضان، أول نهار في رمضان تعشى وعادي ما مت ناكل ونبكي ونغزر للتلفزة. انا ما نتصورش عبد الرزاق باش يحكي عليا هكاك، عمري ما نتخيل، خاطر هو يعرف. استدعاك البرنامج والله لا، والله لا، انا جاوبتك وقلت لك لا ولا كيفاش تكلم، اللي عنده حاجة يقول. من منكم لم يخطئ فليرمي امنه فاخر بحجر. شبه فنانة كي تتفوه بكلام كيما هكاك. بالعودة للتوضيح نتاعها قالت قلت وعندي ظروف نفسية خايبة. لا لا، تمشي لل psychiatre. مريم بن مامي قالت اللي نعمل فيه انا شعبويه، كان انسان يعبر على محبته لامه تسمى شعبويه. نعم انا شعبوي. قالوا كيفاش معناتها هو لابس حوايج كانت تحسبهم الكل تلقاهم 700 دينار، والوالد والوالدة نتاعو مستكثر عليهم حوايج. لا، عمري ما كنت مستكثر. سيداتي انستي سادتي، الجاكو محمد العربي الغضباني يرفض فيلم في هوليود وال cachet نتاعو 100 مليون. برجولية تضحك صح. برجولية تضحك صحيح. 5 متاع الصباح وقتها نطلب صاحبتي رقدت وانا كل درجين يشدوا الوجيع ما عادش نجم، عملت تاكسي، التاكسي مش مصدق هززني يا مدام يعمل لي sûr باش تولد. ظروف، شوف انا وبابا مطلقين من اللي عمري عام عامين، الحضانة عند بابا، راجل باش يربيك صعيبة، بابا خذي 4 نساء تعديو علي 4 مرت بو، بعد هنا في ال vingtaine في العشرينات فهمت وليت معناها مخي فلت. شق شق ما سمعتش شكون فيكم مرتاح؟ معناتها نبدا قاعد هكا على روحي نحب نتفرهد نحط شق شق. جماهيرية كافون 20 مرة قد جماهيرية طاهر جيزاني. ممكن 70,000 مرة قد جماهيرية منام تاع روسيا تحب تقول. موسيقى فرقة 27 تعادل موسيقى Game of Thrones. ممكن خير في حاجات. فعلا عندك غنايات؟ oui. عندك فيتات؟ feat واحدة. مع شكون؟ مع مريم. مريم شكون؟ مريم دبير. أنا قاعدة على الانستغرام خرجت جيتني فازة قال لي ابعث كود هذا، دخلت الكود خرجت. اما انا منين باش نجيب الفلوس؟ شكون باش يعطيني يعني؟ انا وتات ما نجمش نمشي نقري خاطر ما عنديش essence تاع كرهبة ولا ما عنديش حتى حق ركوب. كيفاش تكتب يا طاهر ما عنديش حق خبزه؟ خاطر بالحق ما عنديش حق خبزه. كلمت انا الحرس قلت لهم انا عملت حادث وتنجموا تفضلوا بحذايا، راني بحذا المرحوم انا وحدي ومغطيه بسوريتي. والله ما كادوني ستين درجة في العلي ما كادوني. شوفي تتفرجوا في فكرة سامي الفهري في سهرية كل سبت مع 8:30 متاع الليل على قناة الحوار التونسي. والله.